صباحكم الله بالخير. يلا الحين طبعا كبداية كل صباح لازم الواحد يجرب بوفيه الفطور. صباح الخير. يجرب بوفيه الفطور. شكل البوفيه متنوع. شوفوا انا غرفة الفندق الاوتيل 5 نجوم، وهو في منطقة شو اسمها، هو في منطقة الظاهر اسمها ششلي إذا ما كنت غلطانة، بس هو 5 نجوم، بس هو مدهول. تعرفون الأوتيلات الكبيرة حقت السياحة اللي يكون شوية مدهول، بس سو فار يعني مقبول الأوتيل. ما هو واو. انتم تعرفون أنا الستاندرد حقي في الأوتيلات يعني في ستاندرد معين، لي في الأوتيلات ما أقدر أطلع عنه، اللي هو تكون يعني الشيك البوتيك الحلوة. في بعد سلسلة فنادق أحبها زي بارك حياة أو كمبنسكي أو الريدز كارتون. هذه الأوتيلات اللي أنا أحبها صراحة، لأنها تتعامل بطريقة يعني ما هي مرة سياحية، رغم أنها إيه منها هذا الفندق يعني 5 نجوم، إلا زي ما قلت لك قدام الفندق باصات سياحة كبيرة يعني معتمد مرة على السياحة، عشان كذا زي ما قلت لك مدهول. طبعا أنا غرامي الفنادق البوتيك اللي تجي صغيرة، خياراتها محدودة لكن مرة شياكة، زي أوبرا في زيورخ، زي لاكس اللي رحنا له، كلها فنادق بوتيكية حلوة. أبشركم كنت ماخذة 3 دقيقة خلصت كلها أمس كذا بربرتي. عاد الحين قالوا لي في محل هنا يبيع هذا، قلت قبل نروح الرحلة أروح أشتري لي سمك، قلت أخطف رجلي التركش سيل أشتري داتا، بشتري هالمرة 10 عشان ما تخلص علي وابتلش بعمري مثل الحين. اسطنبول كلها كذا طلعات ونزلات، عشان كذا الواحد يعني والله اللي بيعمل رجيم عز الله انه بينحف سبب الصعدات والنزلات. المحل يفتح بعد ساعة من الآن، وصلت له بس قال بعد ساعة. يلا ما يخالف، بفتح الشريحة السعودية. هو مين زعل ذا؟ والله زعلان قبل شوي. شكلها منطقة قديمة مرة، بنايات قديمة على بنايات حديثة. يا ويلي اللي وراي. كان موجود اليوتيوب حقي في تويتر، حسابي تويتر وانستغرام وسناب شات وكلها وين مدونة وين بلوج، اكتبوا. Bursa is very popular town for the tourists. It's a very attractive tourist destination in Turkey. It is about شوي المرشد قال لنا ان حناخذ الباص وهذا السيارة حقتنا، وبعدين حنعبر بحر مرمر عن طريق الفيري، بس سكي ديستنيشن بس من بعد شهر 1 يصير فيه ثلج كثير، بس احنا برضو مجهزين ولابسين جاكيت يعني مجهزين عشان يقولون الجو اليوم برضو برد. بس انت اختار الشبكة اول بعدين البريد. هذا السكينة الحين. اختار الشبكة. وين الشبكة؟ ذكر ما طلع. هذا اللي شايفينه جسر أول جسر 73 القرن الماضي. هذا الجسر الوحيد اللي يربط مدينة بين آسيا وبين أوروبا، بين آسيا قارة الآسيوية والقارة الأوروبية. واحد بس، في ثاني واحد اسمه الفاتح، وفي ثالث اسمه سليم الأول. سليم الأول اللي هو أبوك يا سلطان سليمان. تركنا الجانب الأوروبي ومتجهين إلى الجانب الآسيوي اللي هو الناحية اللي فيها بورصة. هذا الجامع أرتكوي، هذه منطقة أرتكوي ممكن ناخذ منها الجولات اللي في البسفور. هذا البسفور. from 1988. 1988. The name of the conqueror. يعني 30 سنة تقريبا أو 25 سنة. And the last bridge. الجسور الباقية هذا واحد واللي وراه واحد، ف3 جسور على البسفور. طبعا البسفور عليه قصور وعليه معالم شهيرة. هناك في الجانب الآسيوي جامع يشبه جامع سلطان أحمد، كبير مرة، قاعد يبنونه، بانيه أردوغان جديد، بيفتح يعني قريبا. هذا الطريق إلى بورصة.
الحين وصلنا للعبارات اللي السيارة تدخل جواتها عشان نعبر بحر مرمرة ونوصل لين بورصة. هذه قدامكم. السيارة دخلت على في الفيري، عاد نقدر الحين ننزل ونصور البحر. يلا. هذا السميط الحين قاعد يبيعه علينا في الفيري. الحين وصلنا على زي ما قلت لكم الفيري اللي بنركبها وبتطلع بنا على بورصة ان شاء الله. يلا. نعمة السيارات مبركنة، احنا نطلع فوق ونستمتع بالمناظر حقت البحر مثل ما انتم شايفين. يلا. هذه اسمها فيري اللي هي العبارة اللي تعبر مثل ما قلت لكم بحر مرمرة توصلنا البورصة ان شاء الله. مستمتعة جدا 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 بالغيم. شايفين الغيم اللي أحبه شايفينه؟ هذا كذا كنا سبحان الله. شايفين السمك؟ ايش كثره ما شاء الله. وهذا انتي السميط اللي شريناه قبل شوي من الرجال، عاد مع ايش؟ مع كوباية شاي. بطلع فوق البوفيه وباخذ لي سميط مع شاهي. وهذه الجلسات الداخلية اللي تبع البوفيه، اللي بيجلس يبي ياخذ شاهي ولا ياكل من هنا من البوفيه. معانا التراس. ابشركم معانا التراس فعلا. شجعون بششتاك فريق بششتاك والله ما ادري ايش اسمه. والحين انطلقنا الحمد لله. بسم الله. السيلفي مع بحر مرمرة اللي بودينا ان شاء الله لين بورصة. لازم الحين اعطيكم نصايح للمسافر العربية. نمبر 1، مسافر عربية لازم يكون عندها احدى تطبيقات الخرائط، وانا انصح بجوجل، خريطة جوجل. نصيحة نمبر 2، في بلدان كثيرة فيها المعالم، كثيرة فيها الزيارات. سيارة خاصة تكون احسن، اوفر، اضمن من كل نواحي، افضل. لازم يكون عندكم تطبيقات حقت الطقس اللي هو المناخ، عشان الواحد ياخذ حذره لو كان مطر يستخدم الشمسيه او يلبس. كمان في تطبيقات تنظيم الرحلات، يعني الواحد يعمل جدول، مو حتى يعمل جدول في جوجل تريبس، هذا هو يقوم يعمل لك جدول. طبعا اهم شيء الواحد يقرا عن الديره اللي بيروح لها عشان ياخذ فكره وعشان يعرف حضارتها وتاريخها. السفر استكشاف وثقافه في نفس الوقت. أنا الحمد لله عندي مخزون ثقافي، لأني أحب أقرأ عن حضارات الدول. التاريخ هذا يعني غرامي. أحب أقرأ بعد عن الديار، عشان كذا لازم الديرة اللي أروح لها أطعمها بمعلومات ثقافية، قصايد شعرية. لازم يكون يعني أحب ما تكون الرحلة تكون خاوية، أحبها تكون. وإن شاء الله أنا دارية إني تأخرت عليكم في رحلة وين، والله إني دارية، بس إن شاء الله أبغاها تكون رحلة يعني تكون ذكرى لا تنسى إذا طلعت. عشان كذا أنا وشريكتي مخططين إنها تكون ديرة صح، تكون رحلة صح. طبعاً أنتم عارفين خياراتنا لازم تكون مرة سيلكتيف مرة. وأهم شيء الأوتيلات تكون صح، والتنقلات في السيارات تكون صح. فإن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله رحلة وين قريب أقرب مما نتصور إن شاء الله. الحين اسطنبول وقدامي بورصة. بسألكم سؤال سياحي، ما هي مدينة الألف مئذنة، اسطنبول أو القاهرة؟ زمن الرحلة صفقني البرد، الهواء بارد هنا. من ذيك الناحية لهالناحية 30 دقيقة تقريبا المسافة.
جتني استفسارات الحين رحلة وين للكل إن شاء الله، لأن أعلنت عنها. ترسلوا لي إيميل بنعمل مقابلة شخصية وبنختار 8 سيدات إن شاء الله يرافقون. شروط الالتحاق في الرحلة مكتوبة في موقع وين tour.com، تلاقون الشروط كلها، شروط الالتحاق في الرحلة. الحمد لله على سلامة الوصول. هذا احنا وصلنا المحطة اللي بننزل فيها بالسيارة ونكمل مسيرتنا إن شاء الله للجبل. معلومة عن تقسيم، قالوا إنه هم كانوا يقسمون في المياه للمنطقة كلها بيار، فكانوا يقسمون فيها يعني المعلومة أمس كانت غلط جدا. شكرا متابعين جعل مجلة لا خول عليكم كلهم. أمس كمان أحد المتابعين الله يسعده جاء وسلم علي وإن شاء الله أكون بيضتها معكم في اسطنبول، وإن شاء الله إني أبيضها معكم إن شاء الله في بورصة، وناخذ وجه كذا على السريع لأنها يوم واحد بورصة أول ما راس بعدين ناخذ بعدين بعد الحين قررت ينطق بنقلها كما أتت. قبل شوي يقول لنا اللقم انها مره شهيره، حتى الكوين فيكتوريا ملكه بريطانيا جده الملك الحالي كانت تحب اللقم وكانت تطلبه من هنا من تركيا وكانوا يودونه لهم، وانه هو يجيب الطاقه والصحه لان كلها السكر كذا، وانه كان عنده 14 ولد. افا يا ذا العلم، كل الردود اللي جتني يقولون اسطنبول. لا بلد الألف مئذنة القاهرة مش اسطنبول. أبشركم وصلنا، هذه بورصة بس لين الحين احنا في الطريق، أخذ من مسافة شوي، رقينا جبل نزلنا من جبل وبنشوف الحين وش بيصير علينا. الحين وصلنا البورصة، المدينة اللي كلمة بورصة حقت الأسهم جاية منها، عشان هم كانوا هنا يضاربون على القطن، تجارة القطن. الحين واحد من أقدم البازارات فيها بازار القطن اللي موجود في بورصة. يلا سوا في الجولة إن شاء الله. And bazaars like this han, it's called as a han in Turkish. هوزهان، Because it's pakul. القطن هوزهان والحرير، هذا بازار قطن وحرير. They are living here. الخان الصغير مثل شايفينه انبنى في عهد بايزيد الثاني في عام 1489 وانتهى انتهاء من بناءه في 1991. واللي صمم الخان اسمه عبد الله بن بولاد شاه، هذا الخان العتيق اللي موجود في مدينة بورصة. بناء الخان بالطريقة الكلاسيكية اللي كان على وقتها مدينة بورصة، يعني من القرن الرابع عشر هذا الخان انبنى، وشايفين البنيان وبطن حوي. كل زاوية من زواياه تقدرون تلمسون عمق التاريخ. شايفين اللي في النص هذا، إذا تعرفون مطعم اسمه خان مرجان في دبي، نفس الطريقة، بطن حوي وبعدين في النص في كذا، شوفوا هذا، بس الأشجار هنا مغطيته. طبعا هو إلى الآن سوق يعني الشراء والبيع ويعني التداول مثل ما أنتم شايفين، دكاكين ومحلات في كل مكان. من الأماكن السياحية اللي تنزار في مدينة بورصة، وقهاوي وقعدات تحت في الهواء الطلق والجو جدا لطيف. جدران الخان في صور حاطينها كيف كان شكله فيما مضى. غتنا الحبايب من بورصة، لأن الشالات اللي عندهم مرة حلوة، القطنية والحرير، صراحة شالات مميزة. بورصة مدينة صغيرة ما تقارن باسطنبول، لأنها يعني هم قالوا عليها أنها تاون، ليتل تاون أو سمول تاون. تمتاز بأسواقها
قديمة وتمتاز كمان بطبيعتها الخضراء، وكمان لأنها منتجع جبلي للتزلج في الشتاء. شايفين اللوحة الحمراء هذه مكتوب عليها كبابجي اسكندر من 1867. مطعم مرة مشهور بالشاورما اسكندر. وهذا شكل الخان من جوا، بطن حوي. شايفين جماله؟ شو قطاوة يا ناس، قطاوة الشوارع توسع الصدر. هو ذي باخذها يلبى قلبه. هذه هو هذه أنا باخذها معي، بس هين هذا قط شوارع ما يحتاج منهم. قالوا نروحوا وشوف الثالثة، أعطاهم والله لحمة يا حلوة ما شاء الله. ألو بس شوفوا اللي يخاف من البساسة والقطاوة والكلاب لا يوطوط والله. هذه نافورة هنا. هذا الخال حسيت نفسي في أجواء مسلسل إيزيل لما كان يروح للخال يا خال، لما كان يروح يطلب منه النصيحة المشهورة شغل ياهو شقبنا بذا المسلسل. بس حلو كان مسلسلات اللي يعني تابعتها. هو قولوا شو ما تابعتي هلا مير الحين عودنا الورد الشوك. تذكرون خالة أدري خان القديم؟ وصلنا هنا للسوق. في سوق كبير هذا هو هنا أسواقهم هذه كلها سوق كبروا متفرع، شيء عظيم. وهنا بعد بهارات وحلويات تمر من المدينة ومن بغداد ومن إيران، كل مكان. هذه المكسرات والأشياء. سوق شعبي في كل حاجة جنب الخان. أول ما تنزلون من الخان تلاقون هذا السوق الشعبي. What you call this place here after the خان؟ بازار. شايفين المباني اللي التحلات تحتها في البازار كيف؟ كل مبنى لون. هذه القهوة اللطيفة اللي احنا قعدنا فيها، الناس قبل لا تقعد تختار الفنجال اللي يقدمون فيه القهوة التركية، فنختار الفنجال عشان يسرفسون علينا. تصاميم كثيرة من البورسلان للقهوة، الفناجيل القهوة. صراحة في ظرف وفي لطافة. عجبتني السالفة. وقع اختيارهم لنا للغداء في كبابجي اسكندر اللي هو أشهر مكان يقدم الكباب. أبشركم مو كبابجي اسكندر، لا ودونا في دوري كوزي. قال لي إن مرة حقهم الكباب حقهم جميل. الحلو إن فرق السعر صار مرة زين. أول يوم رحنا كان الليرة بريالين، الحين الليرة بريال ونص. يعني الأسعار مرة حلوة الحين في تركيا. لأن ما عندهم إلا عصير العنب والعيران، هذه أشهر عصيرين موجودة في المطعم. عاد أنا لأني أمس عجبني العيران طلبت عيران مرة ثانية. بس كيف ماهر؟ طعمه كتير غريب. إيه؟ بين التوت والفراولة وهيك، يعني كتير غريب، مش عارف شو هو بالضبط، بس كتير زاكي، شكله ميكس كتير حلو. يلا بالعافية. طبع شكل العيران اللي هناك هو ما عرفت أوجه إصبعي. إيه؟ ما عرفت أوجه إصبعي. العيران شكله مرة مستنكر. شايفين؟ شوف كنا سكرين. ايش رايكم عاد؟ بذوق. نزلونا وحدونا الاطباق كلها الكباب اسكندر. عاد ما جاء حقي، كلهم جاء لحقي. كباب اسكندر هو اشهر طبق عندهم، كأنه شاورما ومعاه زبادي. كيف طلع معك؟ حلو؟ قبل شوي تجربة تقليدية حق الكباب اسكندر، لطيف بس لحم يعني تحسون طعم اللحم أكثر من أي فليفر ثاني. مسجد انبنى عام 1399 يعني من القرن الثالث عشر، على بداية دخول القرن الرابع عشر. شايفين؟ لا يعني تاريخ ما في كلام. هذا جامع قديم وفي داخله نافورة، وهو قديم جدا يعني حتى قبل سلطان سليمان وقبل القرن الثالث عشر. جامع بجانب الخان اللي قلت لكم عليه، اللي حطيت اسمه قبل شوي، والله نسيت اسمه، أبشركم هذا بشارة. بس مثل ما شايفين السقوف في قبة رئيسية، وفي كمان يعني حول 20 قبة داير ما يدور في المسجد أو الجامع.
في النص صايرة مكان الوضوء، الموية اللي موجودة فيها يتوضون الناس فيها قبل الصلاة. قدامنا في المحراب، شوفوا اللي العالي فوق. قريت قبل شوي ان المسجد هذا بناه بايزيد مناسبة نصره في معركة نيوكوبوليس اللي هي الظاهر ضد البلغاريين. هذه المنطقة التاريخية اللي قبل شوي فيها احنا من ضمن المواقع التاريخية والأثرية اللي تبع منظمة اليونسكو. ربع بعلمكم على سر خطير، من تطلع لذن ادروا اني تعبت. اي والله، وطلعات ونزلات وشغل. كنت احسب ان بورصة سمول تاون يعني دايرة صغيرة، قال لي لا والله فيها مليونين ما شاء الله نسمة. هي من اول كان فيها 500,000 بس الحين صاروا مليونين. جاء الحين وقت ايش؟ الطلوع الى الجبل ان شاء الله، نطلع للجبل. Akşam yetişmek adına hem her yeri yapmak adına. Tamam. دجاج شواية. عز الله السوق فيه ذي ناس دريول، الشوارع ضيقة ومرتفعات وطلعات ونزلات. أنا ما أدري شلون يروحون شغلهم ويرجعون من شغلهم ماشي في ذا الطلعات. لا إلا الله، مرونا في السيارة وأنا تعبانة. قبل شوي قلت يعني أفكر في التاريخ، أقول شلون يركبون خيول، هذه مدرسة منطلقين بشرتهم مخلصين. أقول لك مفكر كيف إنه يعني يركبون الخيل ويروحون وهالطرق وهالدنيا، وإحنا في سيارة وضقنا من المشوار نبي ننزل نتفرج. يعني إحنا مشوار ساعة ونضيق، هم ما شاء الله يقعدون بالأيام في السفر. يعني أتوقع أنهم يعني ما شاء الله عليهم يا قوي بأسهم. بس الجميل ان البلديه مشتغله في الاحياء، يعني حتى الحي يجي مره قديم اللي اشوفه حق ممر حق العميان، شايفين يعني صديقه، رغم انها مدينه صغيره جدا جدا الا ان البلديه تحرص انها توفر كل الوسائل حقت اصحاب الاعاقه. شوفوا أضيق من ذا الشوارع ما تشوفون، يعني لاصق في ذا الجدار ولاصق في ذا الجدار. يمديكم هذه البلدة القديمة. شوفوا بورصة، شوفوا تحت بورصة كلها، احنا قاعدين نطلع للجبل وبورصة تحتنا. يا جمالك المنظر. هنا الخضار كأننا في سويسرا لأن الجبال أرز، شايفين؟ هذه جبال الصنوبر، مو جبال قصدي، شجر صنوبر. قبل شوي يقول إن إريكي ونستلي كلهم يعبون مويتهم من هنا من بورصة، الموية مضبوطة. أكيد هي أول منتجع ثلجي في تركيا، سكي يعني سكي ريزورت. ما احنا طالعين على الجبل في قهاوي عشان يعني الواحد يقعد فيها ويستمتع بالإطلالة رهيبة صراحة. القهوة ذي شايفينها، هذه القهوة شوفوا على طول على الجبل، الواحد يطل على تحت. خلينا طريقنا نشوف الشجرة المعمرة من 610 سنة، بنروح الحين نشوفها سوا. يلا. المكان شوفوا كيف مرة حلو، الطريق للشجر المعمرة، برضو مرتفعات زي ما قلت لكم طلعات، بس رائع. هناك في حريم يبيعون الفواكه الطازجة، وهنا بعد يبيعون اكسسوارات ومربيات. خلينا نوريكم، يبيعون العنب والعسل، كل حاجة. يعني سوق بسيط، بازار صغير قبل ما نوصل. شوفوا بعد المسجد، قرية جدا صغيرة جنب
الشجر المعمرة. يلا احنا في طريقنا لها. Bora, what we call this place? Çınar. Tarihi çınar in Turkish, historical platan, historical oak tree. قبل شوي قاعد يسرفس علينا من فراولة الجبل، هذا اللي قبل شوي الحريم يبيعونه اللي قلت لكم عليه. عاد بذوقها واشوف فريش وطازجة زي الفل. طعمها فنان فنان، بطل، شامبيون. عاد الحين بنطلع ناخذ قهوة أو شاي تركي. هذه القهوة اللي بنطلع فوق. هذه الشجر معمرة هو الشجر معمرة حاطين حولها قهوة. يسلمكم الله الشجرة اللي عمرها 610 سنين. شايفين ايش كبرها؟ عندنا أغصانها من كبر أغصانها. شايفين؟ شايف الجذع ايش كبره؟ لا إله إلا الله، سبحان الله. يعني صارت منتزه، صارت الشجرة هذه كني في أفلام هاري بوتر، عرفتوا الأفلام ولا لورد اوف ذا رينجز. قاعدين ناكل هذا التيم كله مقطفينه وباسطينه، وصراحة كل شيء فريش. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. شايفين؟ هذا الشاهي لسه ما بعد خدر، وبيحطوا لنا الحين زينوا لنا اياه كله من اول لاخر. نخففه ونثقله على كيفنا، لان ثقيل خفيف على حسب هذا طريقة الشاي. أبشركم جابوا لنا قشطة وعسل ولوز وجوز ومكسرات على طبق من الفاكهة. شوفوا قبل شوي يقول لنا اسمه أتوم هذا يعطينا طاقة عشان نقدر نتسلق الجبل. عجيب، فواكه عليها عسل وشغل عدل وقشطة. تعرفون ايش يسمون هذه اللي يحطونها فوق رؤوسهم؟ يسمونها توكة. تخيلوا زينا، مو احنا نسميها توكة اللي يحطونها تحت الوشاح. تخيلوا البكلة يسمونها توكة. بل حتى البكلة الظاهر من عندهم، البكلة عرفتوها حقت الحزام، بكلة الحزام. تخيلوا الظاهر نص كلامنا احنا تركنا ما ندري. يا سفاهة. يلا الحين بنترك شيخة الشجر اللي هي الشجرة المعمرة وبننزل. والله ما ادري وين بدونا، بينزلونا بيطلعونا الجبل، والله براي الله. القديم من اشهر مباني الحمام التركي، وبجنبه كمان فندق. الجسر اللي احنا الحين عليه هذا الجسر على بحر مرمرة، ستايله يشبه ستايل الجسور اللي على البسفور. هذا واحد هنا وثلاثة على البسفور. شوي كنا نمشي في هاي واي مرة جديد ومرة رائع. قال لنا قبل شوي مرشد ان هذا التمويل حقه الحكومة ما دفعت ولا قرش، كل التمويل جاء عن طريق، كل التمويل جاء عن البوابات الناس تدفع عشان تستخدم الجسر والطريق اللي يختصر الوقت والمسافة. تخيلوا 20 سنة بيستخدمون، 20 سنة بتقعد الشركة تحصل رسوم الاستخدام وبعدين خلاص يصير يرجع للدولة. بس شوفوا شلون كيف ما دفع ولا شيء وجسور جميل. يعني في طريق الروحة ركبنا العبارة لأن هي وسيلة نقل رخيصة، لكن هذه غالية. هذه طلع علينا 150 ليرة في البوابة. بس الفكرة ان الجسر سريع، يعني اختصر علينا طريق الرجعة. صراحة فن. عاد تخبرون المقاولة في داخله لازم لازم لازم. مع الجامع اللي مع البحر. ايوه كلها على البحر. الحين رحلة البسفور قالوا بيصير فيها يعني تعريف على كل الاشياء اللي على البسفور.